التوت اللي تحبوه وعليه طلب هواي، توفر عندي ال flea collar، الالوان، الصياغة مالته كلش حلو. هذا يجي ثلاث قطع، واحد نحاسي، واحد فضي، واحد ذهبي. تلبسونه، هذا ما ينباع قطع، هو set يجي ثلاث قطع، كلش حلو، يقعد بيديكم ومن هنا ينفتح، ايد ناعمه، ايد خشنه، يقعد على ايديه. الصياغة مالته كلش حلو ويجي ماركات. النقش يجي على طول البيت، هذا نقش وهذا نقش، نقش يختلف عن نقش، ماركات، مو شغل عادي. النقش مالته، باعوا الموديل مالته شلون حلو وراقي. هذا اول موديل. طبعا دائما يجي الفضي بالنص، الذهبي عادي منه او النحاس منه، ماكو اي اشكال. شغله كلش حلو. هذا الموديل الكارتير، هذا ماركة ثانيه، الصياغة مالته كلش حلو. وهذا موديل ال LV، شغله كلش راقي، والبطن مالته مثل ما تشوفوه. هذا هماتين البطن كله صب ساده وبسعر كلش مناسب.